قال لك هذا واحد بولحية داير الدايرة مع صحابو، كل سيمانة كيغديهم واحد. ايوا بولحية وصلت نوبتو، الدرهم ما يدور في الجيب. ويجيو عندو قالوا لي راه نوبتك اليوم، قال لهم مرحبا، ويديهم لواحد ال restaurant واعرة، شد ليهم غدا واعر، كملوا قال لهم زيدكم القهوة تا هي، تقهوى. هو يقول ما عرفتش غديروا دابا، سيروا للطوموبيل انا نخلص ونجي لعندكم. فعلا مشاو للطوموبيل، السيد دخل للطواليت، جبد tondeuse، نزل على ديك اللحية، رجع حنكو ملط، بدل التريكو، لبس كاسكيطة، خرج من قدام السرباي ما عرفوش. ايوا السرباي تيتسنى بولحية دروك يخرج يخلصني، دروك يخرج يخلصني، والو تعطل. ويمشي عند ال patron قال لي هاد بولحية راه دخل ما خرج. ايوا يجي هو ال patron ما حلو الطواليت وما يلقاو البولحية عالق لهم اللحية في المراية وكاتب لهم وراه حكمت عليا الظروف. هذا واحد الخواف تعرف على وحده ويديها للسينما، يا ومن الصدف تصادفوا مع فيلم ديال الخليع، يا وجالسين تيتفرجوا وهي تبدا واحد اللقطة ديال الخليع وحط ايدي على كتافها، قالت لها اش دير؟ قال لها بغيت نشوف واش عندك الكتاف. شوية تاني تبدا اللقطة ديال الخليع وحط يدي على صدرها، قالت لها اش دير؟ قال لها بغيت نشوف واش عندك الصدر. شوية تاني بدات اللقطة ديال الخليع وحط يدي على كرشه، وهي تقول لها اش دير؟ ويقول لها بغيت نشوف واش عندك الكرش. ايوا بدا غادي الفيلم، شوية تبدا لقطة تاني ديال الخليع، يلا بغا يحط عند يديه، وهي تقول لي حدك تما الفيلم ديال الخليع سالا. هذا واحد الحمار وحشي كان ناعس في الغابة، ايوا ضرباتو الفقه ويلقى جوج نموره واقفين عليه، ويتفكر مو قالت ليه وقت ما بانوا لك النموره وقف على رجليك بجوج وبدا تغوت، راه عايش يشوفوك تتغوت وواقف على رجليك غادي يهربوا. وفعلا وقف على رجليه ويبدا تيغوت، لقيته هو فاش تيغوت السبع جاي من وراه، النموره بان لهم السبع وما يبداو راجعين، ويقول لهم الحمار تخافوا ما تحشموا، اما دار عضو السبع ويدير هادي ما قريت حسابها. هذا واحد السيد عنده حمار وحماره، الحماره سميتها بديعه والحماره سميتو مسعود. واحد النهار هذاك السيد دا الحمار للسوق باعو، الغد ليه هو يصبح الحمار قدام الباب، مع خرج لقاه. داز تاني واحد الايامات مشى باع تاني الحمار، الغد ليه تاني حل الباب لقاه، وبقى على هاد الحال شي 3 المرات ولا 4. واحد النهار تاني صبح الحمار قدام الباب، السيد خارج هو ومرتو وما يلقاو مسعود قدام الباب. قال له هاد مسعود مسكين ولافنا، ويقول له الحمار والله كل ما الحب ديال بديعة لا رجعت لك لهنا. هذا واحد السرح فين ما تناقش مع مرتو تيقول لها وعقرب هادي، وتتقول لي هي وتقرصك ان شاء الله. واحد النهار خارج سارح دوك الشيا ديالو، الشيا هما ينعسو في واحد البلاصة ويجي وسطهم ويتكاها ويقول والله تنسمي هاد الشيا، ويبدا هادي بديعه هادي رشيده هادي لطيفة، ويوصل لحدا واحد الوحدة ويقول له دي خنشوشه داير بحال ديك العقرب ديال مرتي، وهي تقول لي ديك الشا وتقرصك ان شاء الله. والسيد هو يحتي على صندالته ويقول وانا رمي تابعاني تا لهنا. هذا واحد السيد كانت غالبه مرته، واحد النهار وهي تولي مقعده تتمشي في كرسي متحرك، يا ولا كل جمعه تيقول لها انا غنمشي لصلاة الجمعة فاش نخرج غادي نصدق لعل وعسى الله سبحانه وتعالى يستجيب وتبراي. يا فعلا كل جمعه تيمشي، مرة يفرق التمر، مرة الشريحة، مرة يفرق فلوس. واحد الجمعة فرق اللي قسم الله وبدا غادي، وما عيطوا عليه دوك الناس اللي تيطلبوا يفرق عليهم الصدقة، قالوا ليه واسي محمد راه بغينا نديروا لك واحد الفاتحة، ديما انت تتهلا فينا بغينا نديروا لك فاتحة على هذا الشخص اللي تتصدق عليه. هما يقولوا ليه واش على الوالدة؟ قال لهم لا. قالوا ليه واش على الوالد؟ قال لهم لا. قالوا ليه واش على الولد ديالك ولا على المراة؟ قال لهم لا. هما يقولوا ليه على من بغيتي هذه الفاتحة؟ ويقول لهم ديروها لي على الكلب اللي عض المراه وهناني منها. هو من دوك الاشخاص اللي كانوا طلعوا للقمر، جا المغرب بغا يدوز ال congé ديالو، ويتلاقى مع واحد جوج صحابو معلمين محشين، وجلس معاهم. وبدا تيعاود لهم على القمر. شتي انا فاش كنت في القمر تناكل كينه وتنبقى شبعان 24 ساعه حتى 36 ساعه. شتي انا فاش كنت في القمر تنحط رجلي في التراب خطوه وستة 8 في السما. شتي انا فاش كنت في القمر، وبقى عليهم. شتي انا هو حاقز واحد المعلم من دوك المحشين ويقول لي شتي انا كون طلعت للقمر كون راه فصلت مو وبعتو بوقع بوقع. النكت ديال هاد الحلقة سالاو. كنتمنى تدعمونا بالتعليقات ديالكم والاشتراكات ديالكم واللايكات ديالكم، وانا رهن الاشارة ودائما في الاستماع اليكم مع قناة رياضة سياسة وفن. الى حلقة قادمة ان شاء الله.